السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زي ما اتفقنا مع بعض هنتكلم عن مواقف كتيرة بتبين قد إيه حب النبي صلى الله عليه وسلم للسيدة خديجة. في آخر الحلقة النهاردة إن شاء الله فيه سؤال، نتمنى من حضراتكم اللي يعرف السؤال يجاوبنا في كومنت، وجزاكم الله خيرا. ويلا بينا نصلي على نبينا. مرة كان النبي عليه الصلاة والسلام قاعد في البيت بعد وفاة السيدة خديجة، وكانت جود السيدة عائشة، فالباب خبط، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: من هذا؟ كأنه صوت خديجة، صوت خبطتها، فيقول: اللهم اجعلها هالة أخت خديجة، فيفتح، ففعلا تطلع هالة أخت خديجة. عارفين لما حاجة تيجي من ريحة حد بتحبه ده بيخلي القلب يرتاح قوي، فيدخلها النبي صلى الله عليه وسلم ويقعد يتكلم معاها لحد ما تمشي. ومرة يوم فتح مكة، يعني بعد وفاة السيدة خديجة ب15 سنة، يدخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة منتصرا قائدا لجيش عظيم معها 10,000 جندي، فيقف عند قبر خديجة ويبكي صلى الله عليه وسلم. ولما كانت كل القبائل جاية تبايعوا على الإسلام، النبي صلى الله عليه وسلم يلاقي ست عجوزة جاية تتعكز على عصاية، فالنبي صلى الله عليه وسلم وشه فرح قوي بعد ما شافها، وراح خلع العباية اللي على ظهره وفرشها على الأرض، وقعد الست عليها وقعد يتكلموا سوا ساعة صلى الله عليه وسلم. وأول ما الست مشيت تيجي أمنا عائشة وتقول له: يا رسول الله، من هذه العجوز؟ فيقول يا عائشة: هذه صاحبة خديجة، كانت تأتينا أيام خديجة. قالت: وفيما كنتم تتكلمون؟ قال صلى الله عليه وسلم: كنا نتذكر الأيام الخوالي، أيام خديجة. فغضبت السيدة عائشة، غارت وقالت: أولم يخلق الرب غير خديجة؟ والله قد أبدلك الله خير منها، تقصد نفسها يعني. فالنبي عليه الصلاة والسلام رد عليها وقال: يا عائشة، لا والله، ليس في الدنيا مثل خديجة، لقد آوتني حين طردني الناس، وصدقتني حين كذبني الناس، وأواستني حين حرمني الناس. أو في الدنيا مثل خديجة؟ يعني هو فيه في الدنيا زي خديجة رضي الله عنها وأرضاها. كان النبي عليه الصلاة والسلام بيحبها قوي، وبعد وفاتها كان في منتهى البر والوفاء لحبهم، لدرجة أنه مرة الصحابة ذبحوا غنم، فالنبي صلى الله عليه وسلم راح واخد حتة منها ولفها وقال لهم: ارسلوا به إلى صاحبات خديجة صلى الله عليه وسلم. النبي كان عنده 25 سنة والسيدة خديجة عندها 40 سنة، وتوفت السيدة خديجة لما النبي صلى الله عليه وسلم كان عمره 50 سنة، يعني عاشوا سوا 25 سنة. وبعد وفاتها النبي صلى الله عليه وسلم فضل زعلان على السيدة خديجة، لدرجة ان واحدة من الصحابيات لقت النبي صلى الله عليه وسلم قاعد في طريق من طرقات المدينة وحطت وجهه الشريف في كفيه، يعني على كفوف ايديه، فوقف وقالت له: يا رسول الله، انت لسه حزين على خديجة؟ فسكت وما ردش عليها عليه الصلاة والسلام. فتقول له: يا رسول الله، طيب ممكن تهون على نفسك شوية بس؟ فبرضه سكت وما ردش عليها. فتقول له: يا رسول الله، طب ايه رأيك تتجوز؟ بتقول الصحابية: فرفع النبي عليه الصلاة والسلام رأسه فلقيته بيبكي، دموع نازلة من عينيه كتير قوي، وراح بصص لي وقال لي: وهو فيه في الدنيا حد زي خديجة؟ ومن شدة حزنه ودموعه بتقول الصحابية: أنا ندمت وقلت لنفسي يا ريتني ما كنت نطقت بكلمة واحدة. على فكرة الزوجة اللي النبي صلى الله عليه وسلم اختارها بنفسه هي خديجة بنت خويلد، وبقى الزوجات كان زواجهم بأسباب، وفي منهم زواج كان بأمر من الله عز وجل، وهنرد ونوضح سوا أسباب زواج كل زوجة منهم وإيه اللي حصل. وده هيبقى رد على أي حد بيخوض في رسول الله ويقول إن النبي صلى الله عليه وسلم كان بيحب يتجوز كتير. وتعيش السيدة خديجة مع النبي صلى الله عليه وسلم في حب وسكينة ومودة، قصة حب لم يشهد التاريخ مثلها، لغاية ما تحصل حادثة جميلة قوي. ابن أخو السيدة خديجة اسمه حكيم، ده كان كافر. مرة حكيم كان ماشي في السوق فلقي ولد صغير شكله جميل بيتباع في سوق الرقيق، وده طبعا قبل نزول الوحي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وكمان قبل ما يجي الإسلام ويكرم البشرية ويكرم المرأة. المهم حكيم دخل السوق واختار ولد صغير يخدمه، والولد ده كان اسم الولد ده هو سؤال حلقتنا: مين هو الولد اللي شراه حكيم وأهداه للسيدة خديجة؟ وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.